صرحني باش يمشي بالمازوت ولا بال essence؟ يمشي بالتبنو. ها؟ يمشي بالتبنو بالحشيش. ايوه قلت لك ال permis. ال permis ما عندي بطاقة تعريف الدار. ال permis ما تمشي بلا permis، كيفاش هايش نركب عليه وتمشي بال permis؟ frein شد ولا؟ ال frein. frein شنو عندها frein هي؟ شو ما كاكا من غير فرانات؟ ما انا كي نمشي عندها frein. مخالفة. قداش عمره الساعة هو؟ انا ولد انا ولد ولا شارعني 14 15 سنة. Bon, année série 34. ها؟ ايوا série 34 هذا الشيء. به. به اش فيها سيدي العلامة تو عايشك؟ حمار حمار. زيد ثبت مليح. اي حمار. تقرا بالعربي. اجبد فرماعة اجبد فرماعة عايشك. اجبد. سمعوا اجبد فرماعة. خليك هيك، رد كل رد كل رد كل رد كل رد كل رد كل. يس هاي سيدي. شنو اللي فيها البلاكة؟ شنو اللي فيها يا عايش بابا يهديك ربي؟ لا حمار. اي ممنوع شنو هي؟ اما هي. ايوه به وانا الحس نتاعو. ها؟ مازلت كي هبطت فهمتني ولا من السيارة قاعد نراقب تو ثلاثة خلطناه فهمتني على الشيء هذا، والحس نتاعو فهمتني يمشي يزنغل لي وذني بالنهيق نتاعو والشيق. لا لا هذه انت ما تنهكش. شنو؟ انت ما تنهكش. ما الحس اللي يسمع فيه نتاع الشيق. ها؟ اما هذه انت ما تنهكش. شوف الكياس فارغ ما فيه كان انا وانت. ما تنهكش. ها؟ لا انت ما تنهكش. بالله. كانش كيف تولد. اذا ولدت وتغيب على ولدها مثلا مشوار وتظل محيله بالحليب. مالا كان تولد قبيلة. شنو كان تولد؟ ها؟ مالا النهيق والشيق منين جات راه؟ ما نهجتش. اعطيني يعيشك. غادي ما عنديش اوراق. كيفاش نعطيه بهيم عنده اوراق؟ شنو؟ كيفاش حمار عنده اوراق؟ هكاك شريته مسروق. هكاك شريه من السوق. مسروقه؟ لا لا ولدي وليش مسروق؟ كيف ما خيطوش؟ مقيد وممكس ومريق. اعطيني. هي مشيت ورقة خذيت مش خليها عندي نخملها. اعطيني l'assurance. انا assurance نسوق هنا حتى نمشي هودي نمشي حتى في الباس العربي. كيفاش؟ نمشي في الباس العربي. اعطيني permis. هذا يسوقوا بال permis. اعطيني رخصة اعطيني رخصة صارت هذه؟ فين صارت نحن؟ اعطيني عايشك رخصة السياقة. اللهم صل على النبي على شيء. هذا شنو؟ هذا حشاك بهيم. بارك الله فيك بهيم، حشاك من الصوت. باهي. ثماش بهيم يتجول وحده في الكياسات. ما فهمت. بارك الله فيك. هاني مولاي. صحيح. هاني معاه يا مولاي. هاي هاي مروح بيا كنت تخدم عليه ومروح بيا. والمولى هذا البني ادم اللي هل تراه كي ما يعرفش يسوق ينجمش يتصرف فيها الدابة هذه ويحترم اشارات المرور ويحترم السوق. ها وعندي حشاك نقوط ومريقل وكل شيء، ها هو ال permis نتاعو. اعطيني ال permis. ليش نفهمك؟ صلي على النبي عايش عمي. اعطيني رخصة السياقة. عندي رخصة سياقة البيت. هذه مخالفة ساعة خطيرة. عندك 8 دينارات و200 هذه. 8 دينارات و200 سيدي بالله العظيم لا سمعت انا جنب. تراتيب جديدة بالنسبة للدواب، لازم تحترم اشارات المرور، ثم بلايك، عندك كيما البلاكه هذيك اللي تسمى فيك هكا غاديك. essence ولا مازوت؟ عزيري جمل. هودي اللهم صلي على النبي بهيم يمشي بال essence، يمشي بطرف قرط وطرف تبل. شنو البلاكه هذيك؟ قولها لي ترى. حذيري جبل هذا هايج جمل هايج هذا. essence ولا مازوت قلت لك؟ هودي اللهم صلي على النبي ياخذ بهيم يمشي بال essence والمازوت. مش كخرني. يعيشك هذيك. والله مش كخرني بالحق. اعطيني البلاكه هذيك شنو هي بالضبط؟ ندري عليه ما نعرفش نحن. ب essence ولا مازوت؟ ما نعرفش. بربي. والله. كيفاش تعطل فيا هكايا بتعطيل باهي؟ هي مش نسوق بمازوت نيا. نخدم في خدمتي اعذرني انا. ربي يعينك بهيم نسوق بمازوت. انا فما. وين صارت هذه؟ ها؟ حتى في امريكا ما فماش. ملا شعير. ها؟ شعير. شعير يعطيك الصحة وشوية بن. بارك الله فيك. ايش خاسر انت؟ ما خاسر شيء. انا قلت لك من الاول. مخلف. تعملش قرواله نخاله، ياكلش نخاله. اللي خلقه ربي يتاكل. والقرط. قرط. فول. وشعير فول. أيوة. الناس كل انا mélange. شنو mélange؟ mélange مخلط. Mélange. ياكل مخلط. هذا يتسمى mélange. عايش خويا يهديك ربي. ما فهمتيش. حسب التراتيب نتاع الاحمره يتسمى العلفه نتاعو mélange. كي يسالوك يقول لك باش يمشي مازوت ولا essence من غير ما تنرفز. طرف تبن وطرف قرط وقص. ما تقولش هكا يعيشك. يعيشك ما نتنظمت الامور. قول mélange. قول لي mélange. غادي ينوب عليه. باهي يهديك ربي يعيشك. يعيش عمي. احترمني ونحترمك. فوق الطرف. واحنا راه كل مصلحتكم راه. من طرف الامن محترم على الراس والعين. بارك الله فيك. متفاهمين فيها. يهديك ربي. قداش من زايله؟ عندي زايله واحدة. باهي. والقوه نتاعو ندري عليها. كي تخرج première انت اش تحس؟ هذا يخرج première اي عليك بل. اعمل لي démarrage américain، راح خلينا نشوف. عمل لي démarrage américain. في امريكا يعيشك هذه. يا ولدي ننده هكا ور قدم يمشي على روحه. هاي لا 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 عاود اري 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 عشقي اري اري. وينو حذاء باهي؟ اللهم صل على النبي. حزام الامان. عندي سيارة انايا. شو؟ اخي مش يطيحني. يطيحني ما ندقدقش. نهبط لا طويل، نهبط رجلي نجم نتركز على القاع. كي طيحني نجم نعمل لك نجي في القاع بالضبط. طب هكا. والله هكا. انا باش نتلز بصراحة تامة باش نوقفوا لك الحصان. البهيم تو باش نركب له كلبشات. عليك بل. والله. ونمشي جوا الكلبشات. نعم. ليه؟ هذيك حدنيتك. هذيك حدنيتك. يا ولد يا محمد يا. استنى خذوا كله خلينا نروح على. لا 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 يعيشك. قلت لك من فضلك. من فضلك. يا ولدي هيك الدنيا فوق على والدي. يا ولدي اركب تبارك لي يا خويا. يا ولدي اعطيني bloqueuse dix هات. انا bloqueuse يا مصلي على النبي. اسمع اعطيني bloqueuse dix. يعيش عايش ولد عمي يهديك. ما نضطروش. خليني نخدم خليني ما تستعملش معايا. يا ولدي مش نستعمل القوة في امن. يعيش اعطيني bloqueuse dix. Bloqueuse dix يعيش. تو انا كنت نحكي معك بالسياسة. لبستني باش نركب لك صابون. صابون البهية. اي نعم. عليك بالله. وين راقب؟ برضه وين راقب؟ وين هما رجالي؟ بعثنا لكم في ولا نوعي فيكم بحث على طريق. حوادث هذوك. اخي انا عندي كرهبه. فوزي ما عنديش كرهبه. يعيشك من فضلك. اعطيني bloqueuse dix. اعطيني bloqueuse، c'est pas possible. هذيك حديك وكبلشت وكل شيء. نعم. استعملت صبات. وسع بالك وتفهمني مليح، كله في صالحك راهو، اللي نعملوا فيه ذا الكل في صالحك. تو بك ما يقعد هاز وكله كي منين جاها صار. وكان تعدى مواطن وخذت عليه فهمتني ضربته وخرجت المخ نتاعو فهمتني. باش نضرب وزحمه. اخي عندي كواتش نجري بيا. باش عندي باش نضرب. نعم. باش عندي باش نضرب. لو فرضنا ساطلة. ما نفرضوش. ما تتفرجش خلاص. ما تجيش الفرده بك. قص عليك ما كنتش فرح. يا ولدي كيفاش فرح؟ وشتا يحبس هكا يحبس، وشتا يحبس الري يمشي. كيفاش فرح؟ هكا عشت هكا هكا هو بعدي وشتا خاطر في الجبل احنا عايشين. عايشت ما وقفش يضرب الناس. لا لا ما يضرب حتى واحد. بالله. والله. اودي نوب عليك يرحم والدي. لا سامحني. يرحم والدي. عندك منبه صوتي؟ جاوبني عندك منبه صوتي؟ عملوا منبه صوتي. ينهقسوا. لا ينهقسوا. ها؟ ركب منبه صوتي يا اخي، ركب منبه صوتي. ودي رب سرد الحارس بالحق. كلم فيه. تو هذيك حدنيتك. عندك منبه صوتي، عندك منبه صوتي، عندك منبه صوتي. رباطه هو كامل رباط هنا وقص. حشاك حاش خويا. مالك كيفاش؟ كل حاجة في طريقها. يا اخي بيا انت جاوبني جاوبني عايش. تو هذا شكارة بن، هاني نجاوب فيك، هذا شكارة بن. عندكش منبه صوتي؟ كنت نخدم قلت عندكش منبه صوتي؟ هي وين مش نعمل منبه صوتي؟ بقى ينهق ولا ما ينهقش؟ ينهق بلا حرام كي يجي ينهق. يقلبها بالنير. يقلب. بالله. والله يقلبها يخلاها ويجدها. عليا بل. بالثنية. اقصد. شنو البلاكه؟ ممنوع ان هي. شو نعمل له كيفاش؟ اكيد مخالفته كثير. مانيش فضلك يا عايش شوية. لا لا مش عندي فيك، شو ايه بدك معاك؟ طب فهمت اخي تعرفني ولا نعرف؟ طب فهمت قلت لي ينهق ياسر؟ ينهق بالهم. وهذيك شنو هي؟ ممنوع التنهيق. ممنوع؟ ما ندريش. اصلا تو وليت ما تدريش. ممنوع التنهيق. هاني نعرف. تحس في الخلل كيفاش؟ نعرف. بقينا سيبني خل نروح ينوب عليك. يا ولدي راني من كوخري يعيشك. تحب نرجع للمركز خلينا نرجع. والله بالحق باختصار. باهي ارجع لي العشية. ارجع لي العشية. وكيش السيف؟ خلي غادي كل شيء وما نجمش نحلها. عليك بل. يخوذوه تو نرجع للمركز قصة تبعث. اقعد غادي عايشك. هي كيفاش من؟ اعطيني ال permis. يا ولدي ما عندي شيء حتى بطاقة تعريف نتاع عيني ما عنديش. اعطيني البطاقة الرمادية مع الرمادية للموتورات، انا عندي موتور. يا ولدي لا موتور لا بسكليت. بهيم بحواف. عليك بل. بارك الله. شوف الفروج كيفاش. هبط الشكاره هبط. سيب مش نخلص. هذا مش ولا حرام تخلص. لا خلص فرنك. يا تخلص عليك ليه؟ تو هكايا حبت. جيب لي توصيل يعيشك، جيب لي توصيل باش نجم نحل. عليك بل. والله. السماح خذوه واني مروح. بس طبعا. شنو؟ خذوه واني مروح. لا تخلصني يعيشك. فاش خلص؟ ما نفكوش تاع المواطنين. هذيك شنو؟ احنا نعاون المواطنين ونرشدوا المواطنين، ما نفكوش تاع المواطنين يعيشك. فكيتولي تو. ما فكيتهوش. عندي فكيت. مخالف يا اخي. شنو هو المخالف؟ خلص المخالف. فك عليا. لا كان لا. فاتك بارك الله. ولا يا سمك ربي يا مر من غير رخصه، ما عندوش ما permis. عندكش رخصه لازم تعمل permis. هاتها. مالا هو دي بهيم يجيب رخصه تكنولوجيا، بهيم يجيب رخصه. وين صارت هذه؟ تمشي تخلص تو. لا في السياد، لا في امريكا، لا في فرنسا، لا قبلنا في تونس مش نعملوا بهيم، نعملوا له بها رخصه. ما عادش نكسبوه قص بعض، والله ما عاد نكسبوه. احنا يا اخي نحبوا الامور تبدا واضحة ومنظمة. اخوي احنا نرجع الحرس. نعم؟ نرجع الحرس. وانا ايش قاعد نعمل انا؟ عسكري كرتونة؟ قدامك مش شنو تو؟ سيدي مكعاون امن. اي نعم سيدي. نعم. مسؤول على الدواب انا. مش خلص مش خلص. خليني ال permis برا باش يخلص المركز. انا permis. اعطيني ال permis وبرا خلص المركز. هو ما نكسب شيء. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. سكت هاو ساكت واحد. سكت ما يتنفسش. نحطوا على النفس. بلا هذيك حديتك. سكت الموتور. سكت الموتور يا اخوي مانيش فاهم. اعطيني المثلث هات. يا ولدي ما عندي حد شيء عندي. هات حزام الامان. ها هو حزام، ها هو محزم البارد على باش ما نطيحش لك. شنو مانيش نضحك يا عايش، خليني نخدم على روحي. الله يهنيك. تعدى. تعدى يا عايشك. تعدى. نكلم فيك تعدى كلمتين يا عايشك. اعطيني المثلث. يا ولدي نعرف نحترمك على الراس وعلى العين، مرحبا بالكل. طيب هكا طيبني نوب عليك، خبرية نعمل له واحد. تو كيف تطيح en panne اش تعمل انت؟ en panne ما يطيحش en panne، كان طاح en panne راهو مش يموت، راهو فغم سي كبر شرف مش يموت. تحط له مثلث كيف توفى ولا؟ هو دينا نحط له شيء يهز لوح في الواد وقص بعض، مباشر هو مش نوه. عندك مشكلة مع البيئة تو، هاك تعرف به. يا ولدي في الواد، عندنا واد غادي والواد ماهوش بيئة؟ نعرف، براس والديك بهيمة ذيك حتميتك. بهيم يتسكر بصابوه. ها؟ بهيم يتسكر بصابوه. شنو؟ بهيم يتسكروه بصابوه. ما لاباش بالله. ما لاباش. باهي ما يسالش. يقولها لي. تو نتفاهموا ما يسالش. بس عظيم بالله من غدر ما نصبح نشكي والله. وسيلة نقل هو البهيم ولا لا؟ ولدي وسيلة نقل لا يناي مش حتى واحد. يرحم بو يهز بيا ويرجع. كيف يخالفك الوسيلة باش نبلوكيوها. ما بصابوه لا يمس. مالا les amortisseurs نتاعك طايحين. شنو هو les amortisseurs؟ les amortisseurs طايحين ياسر، هذه مخالفة أخرى. شنو هو les amortisseurs نتاعو؟ شنو هو فاهمهم لي بالعربي؟ الراس تاع البهيم معناها. ها ولدي حوافر وهاني لاباس عليه. سنة ساعة ايش باش نعملوا sabot آخر راه. طريق double خطية راه مرتين والله. خطيه مرتين. خطيه مرتين. بهيم تخطى مرتين. اي برا خلص جاي. باش نخلص. برا خلص غادي توا. صلي على النبي نوب عليك. اي هات نرجع. شنو؟ صلي على النبي. ما تمسش ما تخلي برا امشي خلص ويجيني يا عايش. لا. هاي. اسمع يعيشك من فضلك ما نحبش تدخلات. هو شنو انا نخلص؟ لا ما نحبش تدخلات، انا نخدم خدمتي مريقلي يعيشك. نحب التدخلات. اسمع تفضل رانا خيان. لا اله الا كانوا خيان بهيم تركب لي صباط. اعذرني انا مأمور راني. بهيم تركب لي صباط. باهي اجي نفهمك. تحب نحي لك ال sabot ونركب لك قضية؟ لا يا هاي. وليش تركب لي قضية ليه؟ ايش عملت؟ ايش عملت؟ مش قضية. ها؟ قضية في الكاميرا الخفية اللي ها هيك هي. عملي ذا. غادي عايشك. شنو رايك؟ اعطيني permis.